شباب السلام عليكم، قواكم الله إن شاء الله ما تعبت من الامتحان. أنا بالنسبة لهذا السؤال الأول شفته وعرفت بفكرة، بس بصراحة الفكرة ما أجت ببالي. وبالنسبة للسؤال الثالث هم حسيت بفكرة، بس أنا أفكاري ثمينة خوب ما أذبح على أي سؤال. أنا بالنسبة لي ولا سؤال حليته بيه، لأن بصراحة أشوف إن أقل من مستواي العقلي، أنا أعلى من هيك بهواي. أنا حتى الثاني هم ما جاوبته. بالنسبة لي السؤال الثالث والرابع كلش وقفا عد لي اليد، فعفت له الورقة فارغة يسوي بها 5. أحب أبشركم أنتم ما راح تتخرجوا، راح يكتبون مجموعة طليان تخرجت من الكلية، ما راح يكتبون أساميكم، أبشركم من هسه.